الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم أصلح أحوالنا اللهم أصلح أحوالنا اللهم اسمع قولنا اللهم أجب دعوتنا يا رب العالمين يا رب العرش الكريم يا حنان يا منان يا ديان يا رحمن يا حنان يا منان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا خير الغافرين يا خير الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم اشفنا بالقرآن اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم اشفنا بالقرآن اللهم أعزنا بالقرآن
اللهم ارزقنا رزقا طيبا واسعا بالقرآن يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا لسانا شاكرا وقلبا سليما وقلبا سليما خاشعا وقلبا سليما. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا. اللهم إنا نسألك يقينا صادقا وإيمانا كاملا. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همنا وغمنا يا رب العالمين. يا رب كل شيء يا وارث كل شيء يا رازق كل شيء أنت على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. وصلى الله تعالى على نبينا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. الله أكبر.